تابلو هذا نجمت نحقق به امنية كبيرة لل client تاعي، وهو سبب من الاسباب علاش نقعد حياتي الكل نعمل في تابلوات. يلا story time. عندي client اسمه اسامه، ديما يجيني باش نخدم له تابلوات، client fidèle معناها خاطر خدمتي محلاها. عوام التالي جاني اسامة باش نعمل له تابلو هو وامه، على خاطر امه توفت من اللي هو صغير وما عندهم حتى تصويره مع بعضهم. بالرغم اللي التصويره اللي بعثها لي كانت ال qualité نتاعها طايحة على الاخر، اما نجمت نتصرف وخرجت تابلو مزيان. المشكلة اللي ما كنتش satisfait على خاطر ما خرجتش احسن حاجة نجم نخرجها. تمشي اعوام وتجي اعوام، يرجع لي اسامه، اما المرة هذه جاب بنوته صغيرة وحبني نعمل له تابلو فيه امه محمله بنته. اما المرة هذه باش تجيني اسهل، مش على خاطر تحسنت في التابلوات بركه، اما على خاطر فما AI نجم نحسن بيه التصويره نتاع امه اللي ال qualité نتاعها طايحة. بعد 7000 prompt وحرب كبيرة بين ChatGPT و Gemini، خرجت تصويره qualité نتاعها باهيه فيها امه معنقه بنته، وبدلت الالوان نتاع الحوايج وركحت الامور الكل. وبعد جمعتين خدمة حققت له الامنية نتاعو وعملت له تابلو فيه امه الله يرحمها محمله بنته. خاطر الفن ماهوش juste ارسم حاجة تحبها ولا حتى وصل message ولا انقد réalité. الفن ينجم يخليك تحس émotion وتشوف حاجات عمرك ما تخيلت تشوفها في حياتك. هذاك عليه خدمتي نحبها برشا، وميرسي اسامة على ال expérience.